السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة. معكم أخوكم أحمد زكي. أهلا بكم. وظواهر غامضة. جلوريا رمز المرأة السامة، ولغز لم يتم حله حتى الآن. تبدأ القصة الساعة 8:15 ليلا في 19 فبراير عام 1994 في مدينة ريفرسايد في ولاية كاليفورنيا. طاقم الإسعاف كان بيجري بسرعة وشايلين بنت للمستشفى العام. حطوها على سرير وحواليها ستار. البنت كانت في وعيها، لكن إذا سألوها كان بتجاوب إجابات قصيرة غير مفهومة. أنفاسها متسارعة، قلبها بينبض بسرعة شديدة، ضغطها بيتدهور. وكانوا مستغربين جدا، قالوا إنها مصابة بسرطان الرحم. بس إزاي؟ دي بنت شباب وعندها 31 سنة. اللي بيجيله المرض ده غالبا بيبقى كبير في السن. ضخوا الأكسجين للرئة، أعطوها 3 أدوية للتخدير وأدوية كمان لتثبيت ضربات قلبها. استجابة المريضة كانت ضعيفة جدا. جابوا كمان جهاز الصدمات لينعشوا قلبها. حاشوا قميصها. الدكتور لاحظ حاجة غريبة جدا، طبقة دهنية لامعة على جسمها، وشامين ريحة غريبة، فاكهة أو توم. فكروا إن الريحة دي جاية من بقها. الممرضة جت وسحبت دم من المريضة جلوريا علشان يحللوه، وشمت ريحة كيميائية من الدم، فانحنت كده وقعدت تدور الريحة دي جاية منين. الممرضة عطت الإبرة اللي فيها الدم لممرضة تانية لأنها بدأت تدوخ. فمسكوا الممرضة بسرعة قبل ما تقع على الأرض، وبدأت تفقد وعيها وبتقول أنا حاسة إن وشي بينحرق. حطوها على العربية النقالة وخرجوها من الغرفة بسرعة. الممرضة اللي استلمت الإبرة حست بالغثيان ومش قادرة تقف، فخرجت ووقعت بره الغرفة. وجت زميلتها بتقول لها انت كويسة؟ قالت لها ايوه، بس حاسة بدوار. ومفيش ثواني وقعت على الارض مغمى عليها وجسمها بينتفض. وبسرعة حاولوا يسعفوها. سمعوا صرخة من نفس الغرفة، ودي ممرضة تالتة بتقع على الارض فاقدة الوعي. وممرضة رابعة تقيأت بعد ما لمست جسد المريضة جروريا اللي بتموت، وحست بحرارة قوية في جسمها. بدأ طاقم المستشفى واحد ورا التاني، والكل يقول أنا حاسس بالغثيان ويفقد الوعي، ومفيش حد عارف فيه إيه. انتشرت القصة بسرعة والكل بيحاول تفسير اللي حصل. هل جسم المريضة جلوريا اتحول إلى أنبوبة غاز سامة؟ جه فريق متخصص في الغازات السامة بحثوا عن غاز سام في غرفة الإسعاف، ملقوش حاجة. والكل أجمع على حل واحد: تشريح جثة المريضة جلوريا اللي لسه ميتة دلوقتي. وكمان أخذوا دم من المريضة وخرجوا من الغرفة المعزولة. حللوا الدم، ملقوش حاجة. أخذوا أنسجة من القلب ومن الرئة ومن الكبد ومن الكلى ومن المخ. استخدموا أحدث الأجهزة لتحليل العينات، والنتيجة لا شيء. خرج مدير المستشفى للإعلاميين اللي كانوا متابعين القضية من أول يوم، وقال لهم إن المريضة جلوريا اتوفت بسبب فشل كلوي متعلق بالسرطان. وأما طاقم المستشفى فقال لم نجد أي غازات سامة سببت لهم ذلك. أصدرت المستشفى تقريرها الرسمي إن اللي حصل لطاقم الممرضين، وكانوا 34 شخص، هو بسبب هستيريا جماعية، يعني ضغوط نفسية قوية متواصلة جعلتهم يصابون بأعراض جسدية جماعية. ما زالت جلوريا، أو كما أطلقوا عليها المرأة السامة، قضية غامضة. وبعد ما حللوا دمها أكثر من مرة لقوا إن في دمها مادة اسمها ديميثيل سيلفوكسيد، وكان بيستخدمها الرياضيون في الماضي لتخفيف آلام العضلات والمفاصل. ومنعتها وزارة الصحة الأمريكية لما لقوا إنها بتؤثر على العين، لكن فضل الناس بيستخدموها كعلاج منزلي يخفف الآلام. ويبدو إن جلوريا استخدمته لتخفيف آلام مرضها.
هذه المادة بتتفاعل مع درجة حرارة معينة لتنتج مادة شديدة السمية اسمها ديميثيل سولفات، اللي بتسبب الهلوسة والتشنج والشلل وفقدان الوعي. يعني ممكن ده يكون اللي حصل مع طاقم من الممرضين لما سحبوا دم جلوريا. وهنا سؤال: هل تفاعلت المادة مع الأكسجين وتبخرت إلى غاز سام؟ فريق التحقيق قال إن ده أقرب احتمال وتفسير للي حصل. علماء الطب وقتها قالوا إن ده احتمال ضعيف، لكن للأسف مفيش احتمالية غير كده. وفضلت القصة دي تثير الغموض لحد الآن، وهي قصة جلوريا المرأة السامة. دي كانت حلقتنا النهاردة يا جماعة، أتمنى تكون عجبتكم، واستنوني دايما في حلقات جديدة بعنوان ظواهر غامضة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.